بجيت ويلبجوا. مقطع القصيدة مطلوب من أحد الضيوف. بجيت ويلبجوا الحد ما طفى الشوق وأثار دموعهم دمع تماسيح، وعليهم عاركت الحد ما تدميت مثل عرك الذيابة بلا مجاريح. بجيت ويلبجوا الحد ما طفى الشوق وأثار دموعهم دمع التماسيح، وعليهم عاركت والله عليهم عاركت الحد ما تدميت مثل عرك الذيابة بلا مجاريح. وعلي صاحة وطحت بس انا ما اطيح. علي صاحة وطحت بس انا ما اطيح. لا تقفل قفل وتحسب مامون اذا ترهم علي كومة مفاتيح. لا تقفل قفل وتحسب مامون اذا ترهم علي كومة مفاتيح. او لا تتبع اثر بخدود الرمان وذا دنياك غيم سود الريح. لا تتبع اثر بخدود الرمال مطر دنيا غيم سود الريح. ولا الصاحب بشر لا تعاشر بشر وتقل له باسرار اذا ماي الحياة بقصة تشحيح. ولا تلوم النخل ما حمل حثوث خطيت النخل برقع بالفلالي. لا تلوم النخل ما حمل حثوث خطيت النخل برقع بالفلاليح. ولك باب ما نهر شفك من دق بابي الما نهر شفك من عندك. تعاين انا لو وقتي من عندك حنطة وطبع الواجب. حنطة وطبع الواجب من عندك وغزر بالوهو ذات ذبيه. العتاب الابيات هذا اجمل الشاعر الاديب الشيخ علي ابو حسين. سامحنا اذا به اصلا هو البحر وبحر النهر. تبرد احبابك وعضك وما صح لك اخوي نصحك. المجامع. الناس التهت بالعظم، الناس التهت بالعظم، وعظم ليلة خرمش مخالفهم قوية قوية. حش السامع اللي لعل الصاج.